كاب ማእኸላይ ኮሚቴ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ዝተወሃበ መግለጺ ማእኸላይ ኮሚቴ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ካብ 16 ጉንበት 2018 ዓመተ ምህረት ጀሚሩ ንሓደ ሰሙን ከካይዶ ዝጸንሐ ኣኼባ ዛዚሙሎም ማእኸላይ ኮሚቴ ውድብና ህወሓት ኣብ ጻኒሒቱ ንህልው ኩነታት ብምግምጋም ዘለውዎ ጥንካረታት ከምኡውን ከም ውድብ ተሸኪምዎን ዘሎ ታሪኻዊ ሓላፍነት ክዋጻእ زعنكفو قدلتات بزرزر جمجيمولهم ودبنا حوحات زاجد زعوتهم عبيتو وانيناتن زخعبتهم تمكروتاتن زيادة نقرميت كقلبتون كتناخرون كم زجبوا بمزتاي أوشت ودبنا زرعيو جويات الرأيات الدماء بزي محرت جمجيمو كرم أمر دا بتحلهم بس مسرتون ما خلاكم يتودبنا حوحات اللون هزبنا نمرججات لو على ونتنا نموحس استمزابلون استسددون وجناتنا ناب مربتون من ملاس أبتحتي وررت زركب حزبنا حران موسى كبان عصوان تعوجوا أبو تدراو كباز ركب حزبنا تساقماتون مكلالن حلواتون مرققات أبزق برك ألسي ودبنا حوحات ناير رايا حد نتفتيرو مريح ترؤو كفتسم زخلو ديمقراسيا وكالسي أكايد اللوم أبحق دنبنا بقلتي كم استغمتا ودبنا تنكارو حليو كغتسلن كابزلو وطاقم كنا قفن ببقوانو وعيك عالسوشت ودب مولع كابل علواي مريحنت كساب أبال بمسرح جمجام من نقافن إن حلفة متسيوم مقاصل تازي وعيك عالسون نفس وكف أبال بأخلاي كوميتي بمسرات حق دنب ودبنا حوحات نعلامان مسمر ودبنا زلو جننا نعم مرحة ساينسن طببن مليخو مدباتو ببقعات أب مفتسام حزبي أم جلجال جعزينا أب مكلاس ديمقراسي وشت ودب أم قلبات دحورات الرأياتات أب مكلاس زلو كونتات فتشو نقفيتان عرسا نقفيتان بمكياد من الرأيات جيرلوم بزي مسارات أفتس عمي سراح زنبرو كل التبصوت أب مأخلاي كوميتي خوينم كالسو بموسان بخالوت كتكو جيرلوم كابزي بتوسخي نخلت أبالات فتس عمي سراحن نحدا أبال مأخلاي كوميتين كبير متنقطع بمهاب أب كالوت أبالات زترأي قدلتات دما بمقرمتا كحلفو جيرلوم زي ديمقراسيا وكالسي تخيل له جمجام من قافن ودبنا حوحات كابز خنا يخون اوان العلي بناي الرايه حدنت تنكيرو بموصا نزي زلنا يو فتانن استحلال خن مدرخ نخلم عقمتات مخته بمتحبار حزب تግራይ ካብቲ አቲ ወዘሎ ሓደጋ ንሙፃ ዘخلقمنا كونن ዝገበረ መድረኺዮም ማእኸላይ ኮሚቴ ውድብና ኣብ መወዳእታ ኣባላት ካቢኔን ኣብ ማሕደርቲ ዞባን ኮይኖም ዝሰርሑ ኣመራርሓ ናብ ቤት ምኽሪ መንግስቲ ትግራይ ወኪሉ ዝለኣኸ ኮይኑ ካብዚ ብተወሳኺ ካቢኔ መንግስቲ ትግራይ ሓቋፋይ ኮይኑ ክጣየ ሸመልኪቱ ብምዝታይ ወላኳ ተወሳነ ናይ ቤት ምኽሪ መንግስቲ ትግራይ እንተኾነ ህወሓት ከም መጠን ዝለዓለ ድምፂ ረኺቡ ዝተዓወተ ውድብ ሲሱ ኣባላት ካቢኔ ካብ ዓቕምታት መኸተ ክኾኑ ቅሩብነት ብምርግጋጽ ኣኺብኡ ብዓወት ዛዚሙሎም زلالماوي زخر الموجسن نسواتنا ما خلاي كوميتي وحات 23 جنبت 15 شموتنا عام تمرت مقلام